يا راعي الكيف لا سويت فنجاله، احرص على صبت على الكيف نقادي، ثم قدمه للكريم وعمدة الحالة، يستاهل من يمينك يا ابن الاجوادي. يا راعي الكيف لا سويت فنجاله، احرص على صبت على الكيف نقادي، ثم قدم على الكريم وعمدة الحالة، يستاهل من يمينك يا ابن الاجوادي. شيخ المراجل سعود المدح يزهاله، دايم محله يشابه صبح الاعياد، للضيف يضحك ودايم يشرح باله، فيها التواضع طبيعي